طريقة المطبق السمك، نعطيه رشة ملح، نضيف له رشة لامندوزي، نضيف الكركم، نضيف بهارات السمك، ونعصر فوقان من هذا الرارنج المعدل. راح نتبل السمك ونخليه ربع ساعة بالتتبيلة، نخلي قدر على الحطب، نضيف الماء حتى نسلق بيه التمن. صار عندنا الماء نضيف التمن، والتمن عندنا مغسول، نضيف الملح. تو عندنا التمن وراح نبزله، نخلي الطاوة ونقلي السمك، نضيف الزيت، طبق ما يحلى اذا مو على الحطب. الخير يقولون الصايم كل شيء يشتهي، انا جاي اسوي مطبق السمك، اشتهيت هاي السمكة ذبحيت على الحطب. واستوى السمك من هاي الصفحة ونقلبه على الصفحة الثانية. السمك نريده بهذا اللون الذهبي. استوى عندنا السمك. نضيف من هذا الدهن مال السمك اللي قلينا به، طبق ما يحلى اذا ما نضيف فوقه بصل. كرمل عندنا البصل ونضيف السمك. التمن فوق السمك، خلي التمن يتهدر براحته. وعندنا نطبق السمك، كمل عندنا هذا المطبق السمك. لكم رمضان كريم ومع السلامة، وان شاء الله نشوفكم.